السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى اموركم كاملة تكون بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديالي ديال اليوم. جيت عندكم اليوم، جيت انا كاينه عند ياسمين معروضة عندها في la chambre ديالها. قولي لهم السلام، مرحبا بالناس، دوي معاهم، قولي لهم كي دايرين، لاباس؟ دايرين لاباس. اش كتعاودوا؟ كتعاودوا. المهم انا جيت اليوم عند ياسمين، ايوا وقالت لي شحال هادي ما بقيت درت معاك فيديو. قلت لها صافي، اليوم غندير معاك فيديو، ندويو شويه، نتعاودوا شوية اشنو ناوي ان شاء الله الايامات اللي جاية شنو غنديروا انا وياها. المهم هي راه عارضه عليا، اشنو بان لك اليوم نبات معاك؟ بالحق نبات في هاد البلايصه ديالك مع انه نوساتك. ولكن خلي النونوسة فيك. هو ضروري فين تنعسي. برافو ياسمين، ياسمين راه منظمة وكتهلا في بيتها وكتجمع ادواتها وكتقاد البيرو ديالها وكتحفظ مزيان، ياك؟ لقيتونا كنا كندويو على هاد الايامات غادي تبدا عندها ان شاء الله امتحانات ديال اخر السنه، ياكي؟ ولكن ما محسوبيش زعما النتيجة، ما محسوبيش، هاك كيشوفونا واش زعما شادين داكشي اللي قريتو ولا لا. آه. بحال باش يعرفوا ال niveau ديالهم ديال كل personne. ايوا bien sûr ياسمين غتجي هي الاولى، ما شاء الله عليها، تبارك الله عليها، كتقرا مزيان، جات كتشبه لماماها وباباها وخالتها، ياكي؟ ايوا وكنا كندويو على الجديد ديالي ان شاء الله قريبا. كيف ما قلت لكم كنا كندويو انا وياسمين على الجديد ان شاء الله ديالي، وهي كتوجد الحويجات ديالها. شنو قولي لينا شنو وجدتي؟ وجدت حاجتي حتى في الصيف. غادي نمشيو نسافر. تبارك الله، غتسافر ميسينا. انا كنقولها ميسينا، راه هي ياسمين. وياسمين ان شاء الله قالت لي كنا كندويو انا وياها قبيلة باش ندير فيديو مع العائلة من ان شاء الله نجمعوا دابا الصيف، كيجيو بنات خالتي ولاد خالتي الاطافيل الصغار. غادي ندير معاهم ان شاء الله فيديو فيه مسابقات ان شاء الله، وهي عطاتني الراي ديالها وعجبني، وغادي ان شاء الله ندير. قولي لي شنو قلتي لي غنديروا في المسابقه؟ غادي ندير دابا واحد الكارطون وغنديرو دوك القراعي، غنديرو فيهم الماء، غادي نديرو فيهم داكشي بالسباق. couleurs. كل وحده غادي نديرو فيها لون ونديروها تحت داخل من الكارطونه. وكل لون وكل قرعه دير منه جوج، حتى وحدين داخل من الكارطون وحدين الفوق، خصنا نحطوهم كل وحده بلاصتها في نفس اللون بلا ما تشوفوا، خاصكم تطيحوا في نفس اللون. خاصك دوري الكارطونه. شفتوا الراي ديال ياسمين كي جاكم؟ خليو لي في les commentaires واش عجبكم ولا لا. وشنو قلنا عاوتاني؟ ولعبه اخرى شنو هي اللي قلتي لي؟ لا ماشي لعبه، قلتي لي نديرو les sandwichs بحال الفيديو اللي درنا قبل. ما تنساوش تدخلوا تشوفوا الفيديو ديال les sandwichs، راه كان داز غزال حتى هو. كانت معنا ياسمين باقا صغيرة ولكن ما شاء الله عليها عرفت تصاوب الساندويتش. شنو اخر بغينا ندويو ياسمين؟ ما تنسيش تقولي لهم على باش يشاركوا في القناة، ياكي؟ الضغط على زر الاشتراك. الناس اللي جداد كما ديما، الى عجبكم الفيديو ما تنساش like. like. ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد. voilà، ها هو فالوكا، اجي اجي هرب. ياسمين اللي عزيز عليها دير معايا فيديوهات، ماشي بحال فاروق كيهرب، ياكي؟ ان شاء الله غتشوفوا الجديد، نشوفوا سفريات، العاب، الجديد ديالي حتى انا. وشي مرة عاوتاني قلتي لي راه غادي ديري شي تحدي ديال الاجوبه. bien sûr، اجوبه على les drapeaux. قلت غندير ليهم les drapeaux، نشوفوا واش عارفين ديال العلم ديال كل بلاد، واش كيعرفوه ولا لا. ونقدر ندير لهم حتى هذا capitale ديال chaque pays، ديال زعما العاصمة ديال كل بلاد. نبقى ندير ليهم questions بحال هكا réponses ونشوفهم. انا بغيت ان شاء الله غير تيتجمعوا الوليدات العائلة او يكون الجديد. مازال غتشوفوا شحال من حاجه، ياك ياسمين؟ وشوفوا راه اللي كتحفزني هي ياسمين، ديما كتقول لي واش انت ما غديريش لينا شي فيديو، واش انت ما غتجمعيناش وديري لنا شي فيديو. ياكي فلوله ديال العائلة ديال فلوله المغربيه، خاصني نلوح لكم شي فيديوهات ديالها وتشوفوا واش فلوله ولا ماشي فلوله. وهذا هذا مكان. كنتمنى نكون خفيفة ظريفة عليكم، كنتمنى تحفزوا ليا ياسمين، تبقاو ديما تكتبوا لي على commentaire ات زوينين، تخليو لي الاراء ديالكم. شنو بغيتو تقولي لهم يا ياسمين في نهاية الفيديو؟ شنو هو نقولوا لهم؟ ما تنساوش ديروا like وتفعلوا الجرس. كنتمنى لكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. Gros bisous. ياكي، يلا مع السلامه.